السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان، بالنسبة للناس اللي كتسول على حساب الزريعة واش مازال الوقت ديالها أو واش وقت خصني نزرع، بغيت نقول بأن راه مازال الوقت ديالها. دابا راه شهر، تعرف كما كنعرفوا كاملين، الفصة كتبدا الزريعة ديالها من شهر 1 حتى لشهر 11، ولكن في هاد الأواخر هذا ولات شوية الوقت صعاب شي شوية، ولات بالنسبة للزريعة كتموت للناس بزاف. الأسباب كثيرة، كاينة منها الملحة، كاين منها هاد الآفات هادو اللي ولاو كاينين في هاد الأواخر هادو، اللي ولينا كنعرفوا، ما كناش كنعرفوها في الفصة. كانت الفصة غير كتزرع وكتسقيها الخير معاك، دابا خاصك ترد البال. المهم الانسان اللي بغى يزرع، اللي عنده الملحة في الارض، اللي متاكد بان عنده الملحة في الارض ولا في التربه، يخلي الزريعه حتى لشهر 9، يبدا الزريعه في شهر 9 وشهر 10 وشهر 11 وشهر 12. عندك تاكدتي بان ما عندك الملحة لا والو، ممكن ديرها، ممكن تزرع هاد الوقيته اخويا، ممكن تزرع، ولكن مع شوية ديال المراقبه، وضروري المراقبة، ضروري المراقبة. وهذا والسلام، والله يوفق الجميع ان شاء الله رب العالمين.